يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار. يا أيها الشادي ترنم برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار. أنتم الليلة على موعد مع عرض مميز مع فرقة إيماض المسرحية، ونترككم معهم. السلام عليكم. عليكم السلام. اليوم في عندنا حاجة وابغى ابلغ الله يعطيش العافية، وابويا صراحة ورطني فيش هذا اليوم، لكن اسأل الله ان يطول في عمرش على طاعته وان ينهي اجلش قريبا عاجلا غير آجل بإذن الله. استغفر الله، ارجعك يا ولد. عندنا اليوم مجموعة إيماض وانا مشارك معهم، وانت نشبتي لي في البيت وابويا تركني واخذ امي وراحوا. ماش نشبت لك سر، لا اله الا الله ما عقك. يا بنت الحلال صلي عنها، انا ابغى اخذ معي المخيم الدعوي، عرفتي؟ فيه برامج، اسمعي، فيه برامج خاصة بالرجال. بالرجال؟ مش تبغاني ادخل بين الرجال؟ مش فيها ما لا ما قلت، اصبري طيب انا ابلغش اقول لك. في برامج خاصة بالرجال وفي برامج خاصة بالاشبال الصغار الاولاد. تبغاني اروح العب معهم؟ يا الله ما قلت العبي معهم، افهميني. أنا أبغى في برامج خاصة بالفتيات والتدريب والدورات، عرفتي؟ ما لا ولدي، خلينا نروح نشوف، نبغى نروح معهم، اي والله نبغى نستفيد. المهم الله يجزاش خير، أنا بجيب الهايلوكس الحين وأقرب. تبغين تجين في الصندوق أحسن على أساس الهواء؟ لا يا الصندوق تبغى يلفحني الهواء. إنا لله وإنا إليه راجعون. طيب يعني لازم إلا معي قدام. ايوه ابغى اركب قدام، نزل القزازة. طيب شوية واجيب الهايلوكس خلاص؟ ها يلا يلا اسرع. جدة لبى. بسم الله الرحمن الرحيم. ايش سرعتك قلت عند الباب؟ اسرع نبغى نمشي، كما تحبون تأخرون. طيب يلا اركبي بسم الله، الله يعين عاش. ما ودش تطلعين ورا؟ شوفي فيه جلسة وبسطة وحبل وشغل فنان. اقول ابلع خلينا نمشي. طيب يلا بسم الله اركبي. ولا عباية ولا شيء، الله المستعان، والله انك تجيبين الهم، لكن اسال الله ان يعجل في ايامش ان شاء الله نختامش في هذا المخيم الدعوي. يقول امين. لا يا مقول امين، القدر عند ربي. طيب توكلنا عليه، الله يعيننا عليش، الله يعيننا عليش. يلا هذا المخيم. توكلنا على الله. لحظة، ذي المعارض ايش تبغين تسوقين؟ اصبري دقيقة، هذا المعارض لا يهقرش ولا يطرش، دقيقة خلنا نلف. ابشرش انه جاء حادث اليوم على البوابه، ولو ان اسرعنا كان يمكننا من نصيبش، لكن سبحان الله باقي ليش طريق وباقي ليش ممشى. لا اله الا الله، وكانك ما وقفت عند المعرض دياك وزين. انه بفلوس هذا مجانا، عرفتي؟ الله مجانا وزين. زين، فيه فوائد، فيه محاضرات، وفيه ان شاء الله ختامش خير. قول يا امين، الله يعجل ايامش ان شاء الله. الله المستعان، الله لا يقدر خير يا ولدي، توكلنا على الله. هيا ننزل يلا. طبعا عندنا ذا اليوم وزيد باخذ يوم 6، لان عندنا نفس الفرقه، عرفتي؟ عندنا نفس الفرقه في نفس اليوم، عندنا يوم 3 يوم 6 بعد العشاء، فالله يعينش علي ويعيني عليش. خلاص ان شاء الله، الله يعيني حتى انا عليك. الله يجزاك. وقفي ذي خشبه المسرح. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. ولا تزر وازرة وزر أخرى
وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير. لا إله إلا الله محمد رسول الله، صلوا عليه وسلموا تسليما. من انشرحت نفسه وسلى قلبه واطمأن فؤاده عندما سمع كلام ربه فهنيئا له ثم هنيئا له ثم هنيئا له. أيها الأحبة، في هذه الليلة نعدكم بالجديد والمفيد بإذن الله تعالى. في البداية نريد أن ننشط العضلات والعقول، فنحتاج 10 أشخاص يتميزون بصفات. الصفة الأولى يكون عمره من 3 متوسط، 2 متوسط، 3 متوسط، أولى ثانوي، 3 ثانوي، 2 ثانوي، متوسط وثانوي. نبغى متوسط وثانوي 10 يتفضلون. أيوة تفضلوا 10 أسرع 10. 1 2 3 4 5 1 2. طيب 10 في 2 10 في 2 10 في 2 بكم؟ ب20. طيب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ممتاز. طيب بناخذ الأسماء بشكل سريع. محمد عمير. ونعم. عوض الأسمري. مشعل حسن. نعم. مشعل حسن. سمعتوه؟ شو يقول؟ طيب زيد عبد الله. فيصل عسيري. سعد عوض. ها؟ سعد عوض. تركي عبد الرحمن. يحيى القرفي. أنس محمد. أحمد حسن. طيب خلاص ما في أحد ثاني. الله يحييكم. ترجعون خطوتين إلى الخلف، يعني لا عددكم 10 ولا رجعتوا خطوتين. طيب جاهزين؟ مسابقة لطيفة خفيفة في البداية على أساس ندربكم ونجرئكم، وإن شاء الله غيركم بإذن الله في هذا المكان بعد قليل. مسابقة خفيفة تعتمد على سرعة البديهة وعلى معرفة أعضاء الجسم. خلاص معي ولا مع الحق؟ مع الحق. طيب إذا قلت رأس حط يدك على رأسك. رأس. خلاص لا أحد يحط رأسه على اللي جنبه. رجل تحط رجلك أو تحط يدك على رجلك أو تطلع رجلك إلى عند يدك يعني خلاص تسوي ذكاء. أذن سهلة جدا إن شاء الله أن يطلعون. قولوا آمين. آمين. نبدأ. بسم الله. بطن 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 معي كذا. بطن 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 كتف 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 برا برا برا. اللي يغلط برا. اتفقنا؟ بسم الله. ركبة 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 كتف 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 أنف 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 برا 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 أنف أنف
أنف أنف أنف أنف أنف برا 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 أنف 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 رجل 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 برا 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 راس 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 ظهر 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 رجل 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 أنف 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 أذن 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 خشم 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 أذن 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 أنف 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 أذن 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 رجل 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 راس راس كتف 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 برا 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 رجل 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 برا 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 يا أخي الأجل. صدر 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 عندي صدر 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 بطن بطن تحت بشوية بطن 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 ركبة ركبة رقبة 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 كتف برا راس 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 رجل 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 بطن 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 ظهر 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 فين ظهرك؟ وراء. وراء صح. وإذا كنت ملاف كذا إذا كنت العكس ظهرك وراء، بس إذا لفيت قدام قدام. قدام قدام برا ظهر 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 رجل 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 برا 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 رجل رجل كتف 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 واو بسم الله الرحمن الرحيم رجل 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 راس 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 كتف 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 صدر صدر بطن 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 رجل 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 كتف مسمع مسمع أذن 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 أنف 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 برا أنف هذا أذن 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 والله أنفك كبير لكن إن شاء الله يبلك معونه بطن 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 صدر صدر كله أسواصل ما بطن كتف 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 راس رجل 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 ركبة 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 رقبة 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 تفضل رقبة رقبة ساق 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 ظهر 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 قفده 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 برا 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 قفده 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 صح بس الراس غلط ما هو قفده قفده أعطوا تحية يستاهل راس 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 عص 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 برا اثنين برا برا اثنين عص عص المنطقة الخلفية للظهر بالله انك تأشر والله ما انتبهت بسم الله ما شاء الله يحصل اسمك اي معروف الله يحفظك بس على اساس الريح اسمك عوض الأسمري. ايش رايكم تقولون ونعم يستاهل يستاهل جائزة معنا جائزنا مقدمة هذه الليلة من الاتصالات السعودية تأخذ جائزة بإذن الله أخي المعلم المعلم جابر يلا بدخل حنا الطلاب يا سلام يا سلام يا سلام فكه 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 من ايش؟ فكه من الدراسة الله يهديك ناخذ راحتنا صيفية مخمخنا فلها ذا اليوم آخر يوم المفروض نحن فقعنا لكن نبغى نتمشى بس يا رجال اقعد خلنا نسولف بله انت دائما بله قم من على كرسي الله يحفظك أقول ورا ما توكل على الله تعال تعال أبغاك في موضوع تعال. يا سلام يا أبو سعد سعيد هلا والله ارتحنا ذا الحين كيف الحال؟ آخر يوم والله يا اخي شوف انفلها وربك يحلها ربك بس يحلها والله يا أخي امتحان كل صباح وأنا أبره يا اخي دراسه يا اخي تاخذ شهاده بلاش يا اخي لازم تدرس السلام عليكم. Good morning guys. هيا جاك اسمع بالله ولا يتحاكى الا بانجليزي أصلا يرطل يرطل شلونكم شباب طيبين؟ أصفر الا اقول يا سعيد نعم يا اخي
انا جوالي ايفون 4 والنظام حقه اقول لك النظام لو سمحت يا الاخو يا سعيد يرحم ابوك خلني اكلمه يا اخي. طيب انا بسالكم يا شباب، انا النظام حقي 5.1، اذا تخبرون لي بالله يفك شفره له فالله يعطيكم العافيه. ايوه تعينها في سوق الثلاثة شفار واجد والله. يا اخي اشتراه ذا بالايفون، اشتراه بالايفون ذا، تبغى تفك شفره؟ لحظه كيف تبغى تفك الشفره حقت اي الايفون؟ والله تكفى يا اخي، تصدق يعني لي فتره ادور في النت، ادور في البرامج في الانترنت، يعني ما في امل اني افك شفره الايفون يعني. يا حبيبي الايفون وما ايفون الاجهزه ترى قديم، فك شفره يعني ما لقيت انت لا في الخميس ولا في ابات فك شفره الايفون. ما في. كان سالتني من اول يا اخي. طب انا سالك ذا الحين عطنا من اول اسالني يا اخي. طيب تضيع نفسك وتقعد دوبك تسالني ذا الحين يوم هو اخر يوم من الدراسه. سبحان الله من بعض الناس لا ويرطل انجليزي. طيب يا اخوي لا تقعد تذب وتسبسب وتسوي ما ادري ايش تسوي، عطني كيف افك الشفره ولا تكثر علي الكلام، الله يرحم ابوك. هبا اعلمك واريحك. يعني انا جالس ادور في المواقع وادور في محلات الاتصالات وصدقني متصل على الكول سيرفيس ما احد خدمني يا اخي. انت رحت محلات الاتصالات اللي بالخميس؟ كلها رحتها يا اخي. اتركها. ايش اتركها؟ طيب فين اروح؟ رحت محلات الاتصالات اللي في ابها؟ رحتها. تمام اتركها. تركناها. انا افك الشفره. طيب هات الحل، افك الشفره من اليوم يا اخي، ترفع الضغط يا اخوي. محل. ها فين المحل ذي؟ واحد عند بن هادي والثاني عند بن شوي. يفك شفره ويا يسنها. لحظة فين بن هادي هذا؟ محل اتصالات هو ولا وش؟ وش؟ سوق الثلاثاء، سوق الثلاثاء معروف. يا معك في سوق الثلاثاء. طيب اللي في الخميس فين اللي في الخميس؟ عند شرطة البلد. يعني هو يفك الشفرة حقت الايفون ويسنها وعليها زحمة ما شاء الله. ندرس بيجي. تعرف سوق النسوان اللي في الخميس قبيله؟ اقول الغلط ما هو بعليك انت وياه، الشرها على اللي ياخذ اراء. اقول توكل على الله. خلاص يا شباب ندرس يا اقسم بالله ناس قالوا يفك شفرة قال يفك شفرة. سعد بعدين شفرة ما شفرة. يرحم ابوكم، انا والله مضيع وقتي مع اشكال زي ذي صراحة. بس انت وياه. بس ولا كلب. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. شرفت يا استاذ. حياك الله يا استاذ. القيام على القدرة. شرفت انا كلفت. القيام على القدرة. يا استاذ صباح الخير. صباح النور. صباح النور. صباح البالتوك. صباح ايش؟ البالتوك. بس انت وياه بدون تعليق خلاص. صباح الاترك. آخر حصة في هذا الترم قبل الاختبارات صراحة إنه أسوأ ترم مر علي في حياتي. وأسوأ برضه يا استاذ نفس الشعور يا استاذ اللي أنت تحس فيه أنا أحس فيه. لو سمحت خليك صاك. طيب حاضر. ارجع ورا انت شوي. انت ارجع ورا. اخر حصة وصلانة معي مقفلة مزفتة على الاخر، رجاء خلوها تمشي ال 45 دقيقة بسلام. امسكها يا استاذ امسكها. ال 45 مشت. اجلس. راح دقيقة بس. الا اقول يا استاذ ممكن اسالك سؤال؟ ما تعرف احد يفك شفرة ايفون؟ بن هادي. يا استاذ قلت له بن هادي. عندي ايفون يا استاذ 4 وشفرتها ما انفكت، ما تعرف لي احد يفك الشفرة؟ يا اخي ترى شغلتنا بالتقنية انت وزعجتنا باللغة هذه، يعني مرة انت ما يا استاذ الله يعطيك. اسبوعين ويزيحك ربي عنا بس. وانا بقدم تقاعد مبكر. الله ملك الحمد. صح اني قدمت في التعليم ايام عمري، لكن مثلكم ما شفت حقيقة شيء يرفع الضغط ويجيب السكر ويطلع الكبد وينزل الريح. حسبي الله عليكم ونعم الوكيل. استغفر الله. سؤال يزن علي المدير من بداية الترم آخر حصة، لازم انك تحضر ولازم انك تعطيهم السؤال اللي قبل الإجازة الصيفية زي كل سنة. السؤال جاوب قبل تعرف. يا الله يا أخي اسمع السؤال. اسمع السؤال ومركب سماعات وما تسمع. اسمع السؤال. السؤال يقول
آخر سؤال، حسبي الله على المدير. السؤال: ماذا ستفعل في إجازتك الصيفية؟ جاوب يا استاذ. بالصغير، أنت اللي جالس تصفر. نعم. بسرعة على أساس الوقت. والله يعني to be honest يا استاذ، يعني من الاخر يعني دخل تونس في السالفة. أقول لك إيش تقضي انا في ما قلت إجازة تونس، انا قلت to be honest، يعني ابى اكون معك صريح ومخلص. لازم اجاوب باخلاص يا استاذ. أخلص. يا استاذ ايش طيب. اللي بقدونس وتبوك ما دونس يدهنهم. وتبوك دونس؟ هذا يتفلسف علينا من يوم يا ليه للقراطيس، انا فاضي لك انت يا سعيد. تبوك دونس. يا اخوي خلاص يا استاذ انا اجاوبك بسرعة. صراحة، بما اني متخرج، تو كزبرة توبك دونس تو بما اني يعني جرادويت ستودنت ان شاء الله من الهاي سكول، الوالد يعطيه العافيه مسوي لنا يعني تكت ان شاء الله العائله الكريمه، راح نروح جنيف نجلس فيها تقريبا. ايش بسرعة أنت؟ اسمع فين بيروح؟ فين بيروح؟ على الجهف. اعرفهم انا اعرفهم. منو؟ نقلوا مع الجهف. اعرفهم معهم صالون احمر عرشه. يا اخوي انا اقول لك رايح، انا رايح جنيف. جنيف يا هو مدينه اوروبيه يا استاذ. انا ماني عارف هذول فين درسوا الجغرافيا، لا تغلط ما يا أستاذ. درسوا يعني جغرافيا. حتى التعبير ساقطين فيه يعني. لو سمحت، أنا اللي درس الجغرافيا مع اللغة العربية، يا خليك أستاذ لا محترم. يغلط علينا، احنا طلاب محترمين. طيب أجلس. بعدين يا استاذ بنطلع ان شاء الله من جنيف، راح نروح برشلونه. فشلونا، ايش فشلنا فيه؟ يقول فشلونا. فشلونا يقول. صل على النبي. اجلس يا ابن الحلال. خلنا طيب انا ما قلت فشلونه، انا قلت برشلونه، هذه خلاص. مدينه اسبانيه في اوروبا. في أوروبا هي. بليز يا استاذ افهموني يا ناس، أوروبا، صح؟ ترى والله طفشتوني. في أوروبا هي. ايه في اوروبا. صح راح صح. طفشتونا صدق. ولا فشلونا؟ ينفخ بالونا. اجلس وافهم، هذه إجازة صيفية. تفضل. بعد ما تنفخ بالونا ايش؟ بعدين يا استاذ ابى اروح الفانكوفر في مدينه فانكوفر. هذه مدينه كنديه حصلت على الاول لمده يا سعد، دافوري معنا نطلع رحله بالدافوري. اسمع، ثقافتي فرنسي، عرفت؟ وانا رجاء تكلمنا باللغه العربيه. ايوه ايش دافوري؟ يا استاذ انا هذه اسمها كذا، هم اسمها فانكوفر يعني. ايش اجيب من عندي يعني اسم؟ شيل الدافور وتم شي رحله بدات الرحلات الاسود. يا سعيد طيب خلاص، عن الاستهزاء والتريقه ها؟ ما نتريق. واصل. اقسم بالله يا استاذ انا طفار دمي. فار خلاص. طف عليه. خلاص نزل بسرعه. الله لا يا اخي يا استاذ طلعت اخلاقي يا استاذ. باقي نص ساعه. بسرعه. ارجعي اخلاقي طلعت. معليش استاذ. لا عادي. اخر يوم في الدراسه المهم يا استاذ بسرعة. بعدين بطلع من فانكوفر ابى اروح مدينه اسمها كاليفورنيا في جنوب امريكا. كالونيا. طبعا والله يجبنا بالله كالونيا، والله فعلا بعد العزايم هذه عندنا يا مشكله. اخي تطلع كالونيا، من احد يطلع كالونيا؟ يا الله يا انا قلت كولونيا يا الكولونيا صدق. يا عيوه انت وياه. بعضهم يا سعيد انت مشكلتك ما تفهم. اي ثينك الان في ناس كثير اذا يقول لك اذا طلعت كولونيا يعني اني اذا اخذت كولونيا ارفع، عرفت؟ تاخذ يعني دلال. كاني اطلع. تاخذ دلال. ايوه فخليه يا استاذ يعبر. هذه كاليفورنيا هذه معروف. مدينه في يونايتد ستيتس في امريكا. تيس والله بحق استاذ. فانا رايح. استاذ يقول منو التيس يعني؟ يسبني انا زميله في المدرسه. انا ما قلت تيس، انا قلت يونايتد ستيت يعني امريكا. والله لو تعيدها خلاص. هي في امريكا صح؟ الولايات المتحده ايه الامريكيه. معروفه. انا الهدف من الزياره هذه كلها شوف عشاني متخرج، شوف الادب. عشاني متخرج من ثالث ثانوي. الوالد يبي يدور لي جامعه، والظاهر ان كل المدن هذه احنا جيناها زمان وانا في الثانوي كل صيفيه اروح دوله. فانا لسه ما رحت شرق اسيا، فانا كلمت الوالد انه يوديني طوكيو في اليابان. الطوق شبه بالتوفيق. اي صدق هنا والله اقرب لكم يعني. طوكيو هذا طوق. هذه طوكيو مدينه يابانيه يا استاذ. انتم تعرفون اليابان؟ اي في امريكا في نفسها. ما يعرف عرفت اليابان. خلاص واصل. لا يا فأنا استاذ ما رايح. امريكا. خلاص يا في استاذ الصين نعرفها. واصل. انا رايح ان شاء الله اليابان، يعني بتعلم لغه يابانيه. انا عندي اتكلم انجليزي، اجيد الفرنسيه، الالمانيه شيء بسيط يعني.
الاسبانيه القط، خلاص. فانا رايح اليابان ان شاء الله بالتوفيق. والوالد يعني بسوي رحله للعائله الكريمه ان شاء الله اذا جبت ممتاز. ايش فيكم؟ اشتغل لنا بالعائله تذكر جو يروح بعائلته يسيحون في شو اسمه. لا لا في هو ابوه بس يا في كالونيا مدري شو اسمه دافور هو ابوه يقول لك انتوا ابوك بس في الصالون تروحون. ابى اروح انا واهلي. اهله اي الاهلي يعني يعني عادي تروحون طوكيو ولا شو اسمه كالونيا. كولونيا. طيب اهلك واخواتك وذولا معكم؟ يعني قلت اهلي، يعني بكون انا لحالي انا ووجهي يعني. والله يا اخي عاد اكيد بكون انا وابوي وامي واخواني واخواتي كلنا بنروح يعني. كلكم حتى البنات؟ اجل ايش يعني؟ ايه بنروح ايش فيه؟ خذيتوا تذاكر؟ كلنا ماخذين تذاكر. وش فيها يعني لو رحت يعني ايش فيها؟ سياحة اي سياحة. بروح هنا كل واحد له رايه. خلاص اسرع على اساس الوقت ودي انا اخلص منكم. انا خلصت كلها اسبوعين وافتك من هالقشش. القشش هذه ترى القشش هي كلمة عندهم في فرنسا، عرفت؟ قشش يعني غشش. لا يعني طلاب. عندنا يسمون القشش عشش. هم يقولون القشش في العشش يعني الطلاب في المدرسة. معروفة هذه. معروفة. نزل معروفة. نتفضل مع الأخ. من الأصغر منكم؟ أنا. يلا تفضل. معذرة والله مؤدب والله محترم والله إن شاء الله 100 من 100. محترم يختلع منك يا أستاذ. الدرجات 100 من 100 عندي بإذن الله تحصل عليه. عندي 50 وأنا بر. أنت ريحنا أنت. تفضل يا سعيد. إجازتك الصيفية فين ناوي تقضيها بإذن الله؟ وماذا ستفعل في الإجازة الصيفية؟ أنت أنا أيوه. والله أستاذ الحقيقة يعني ما بنطلع خارج المنطقة. تعرف المنطقة الحمد لله عندنا الجو فيها جميل وكل يجيها من كل مكان، لكن فيها أشياء بستغل وقتي فيها إن شاء الله في الصيفية. يعني في دورات مثلا دورات مكثفة لحفظ القرآن الكريم، في وحدة في الراجحي، في دورة في جامع الموسى في المنسك، في دورة لحفظ السنة في جامع الراجحي، فيها أيضا دورة جامع الملك عبد العزيز لحفظ القرآن الكريم ما شاء الله. دورة مكثفة لحفظ السنة النبوية في جامع الراجحي، في دورات علمية قيمة المكتب التعاوني الدعوة والإرشاد، ما شاء الله. في مخيمات دعوية نحضرها، في محاضرات دينية، في مراكز صيفية وأندية يعني نستطيع نشارك فيها. جميل. في أشياء يعني طلب العلم نستطيع دورات تدريبية نلتحق ونستطيع نستفيد منها أستاذ في الصيفية. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. بإذن الله نعطيك 150 من 100. 100 من عندي وال50 من الأخ يعني بخصمها، عرفت؟ طيب. فإن شاء الله عز وجل. ما كأنك ظلمتنا يا أستاذ. شكرا. الأخ الكريم سعيد تفضل. إجازتك الصيفية ماذا تقضي فيها وأين تقضيها؟ إجازتي الصيفية أقضيها الله يحيي العلب. نعم العلب. برشوم. برشلونة. برشوم. آخذ لي برشوم طال عمرك وأبيع في الصباح تمام، ومنها آكل. شفت؟ حلو. ومنها هذا رزق والمصروف اللي باخذه، وأتمشى هنا في القرعة في السودة وذا، أحسن من أروح تذاكر سياحة برا، أروح دافور وأروح طوكيو. خلي الطريقة سعيد خلي الطريقة رجاء يا أستاذ. ما يطريقة أستاذ. يغلط علي. أدب الحوار تسكت. يغلط علي يا أستاذ. نزل. ما يصلح كذا. هو أدب الحوار كذا. أدب الحوار ما يتريق فيني. خلاص نزل يا أخي الميكروفون. ما تريق. أنت شو وديك برا أصلا؟ يعني نزل الميكروفون. يا أخي ما ايش ذنبي أنا إذا أنتم ما تعرفون حتى. ما في إلا برشوم. اسمع يا أستاذ. أيوه. برشوم تمام. أيوه. وفيه عندي الله يحفظها الوالدة ويخليها. الوالدة الحين. الله يحفظها هي الكنز الأساسي. صلح لي القرصان وراح آخذها طال عمرك وأبيع القرص 10 ريال. ب10؟ إيه. طيب يعني وين وطربة أستاذ. طربة أستاذ تمشي في بلادي هنا، أروح السودة، أروح القرع، يعني إيش ينقصها عندنا منتزهات وعندنا. لحظة يا أستاذ خلني أتكلم أستاذ. تفضل. أدب الحوار تفضل. أتمشى ألقى كل شيء يعني الحمد لله متوفر، كل شيء حلال. ترى ملينا يا سعيد ملينا. يعني إيه لو سمحت الحوار الحين يا أستاذ إيش الفرق إني أروح أمريكا وأروح مدري وين وأخسر تذاكر وأخسر مسافات وأخسر وقت. بس المدرس حقك كم تبيع له القرص؟ عشان خاطرك. اي نعم. من عيوني الثنتين.
9 ريال. 9 ريال. والله ما معك. تذكر العصا ذاك طيب اليوم وين اللي لحظتني بها وانا فيها انا. طيب وين تجلس انت؟ وين 500 ريال الله يحييك. وين تبسط؟ ها؟ وين تبسط؟ تقاطع الخميس ابها اضيعك. خلاص باذن الله. طيب في غير البرشوم خبز؟ فيه اذا كان يعني بالامكان فيه، لكن نفكر باقي المشروع ما قد انجزته. ما شاء الله عليك، ما شاء الله تبارك الله. اما النوم على العموم يعني باقي 5 دقائق تاخذونها. اعرف انكم بتسوون دوشه بعد لكن 5 دقائق هديه مني لكم في نهايه هذه السنه. يعطيك العافيه استاذ. السلام عليكم. كل واحد ياخذ كرسيه معه. الله يحفظك. الى القاعه، قاعه الاختبارات. الله يحفظك يا استاذ. وفق. قال ايش يا استاذ؟ قال فشلونا. Hey guys, see you later. يا وايد تحضر. يا أخي يقولوا له يرفع الصوت لأنه يا أخي اقرأ. صفي الله يا علم الرشاد وخير المرسلين إلى العباد، رفيع القدر يا نجم الثريا، شفيع الخلق في يوم التنادي. تعالى الله من أحداك فضلا فكنت المصطفى يا خير هادي. أحبك يا رسول الله حبا تغلغل في الجوانح والفؤاد، أحبك صادقا حتى كأني فريد في المشاعر والوداد. وإني يا رسول الله روحي ووالدتي ومالي واتلادي وإخواني ووالدنا وزوجي وأخواني وآبائي الشداد، فداء دون عرضك يا خليلي، يموت الكل في نحر الأعادي، ويسلم عرضكم ويخيب غر يريد مقامك العالي المشادي. أتأتون الرسول النجم كيما يمس مقامه نجس الأيادي، تركت العالمين بغير ضر وجئت لخير مبعوث تعادي، لتؤذيه فلا والله خبتم، وهل ضر النجوم ذا القراد. نحب المصطفى ونذب عنه بأرواح وأموال وزاد، نحب المصطفى ونذب عنه بأرواح وأموال وزاد. طيب يا شباب، نبغى 3 من المتوسطة و3 ثانوية، واعتقد فيه ثانوية هنا الحين ولا قد؟ لا قلنا متوسط. انت متوسط؟ ما شاء الله تبارك الله. طيب يا ابوي 3 ها؟ تعال انت. واحد، قلت واحد، الله يوفقكم. واحد. تعال. ايوه.
ما قلت لك تجي، بس آخر مرة لك. تعال لا عاد تطلع بكرة، خلاص. يلا هنا يا شباب، تعال. يلا باقي لنا كم؟ أبغى 2. الثانوي ثانوي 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 يا شباب. أيوة حلوة هذه. أنا أيوة أنت. طيب تعال قم يا شيخ. معلش شرب. لا بس حركة هذا عجبتني صراحة، حلوة. خذ المنشفة معك عشان المويه اللي صبت. يلا انت استاذ احمد حبيبي، استاذ احمد سعيد، بالله مايك عشان الشباب. مايك يا احمد معهم يا شباب. يا سلام، عرف باسمك ومرر. شغل. يلا حيهم مع الشباب. خليك في الطرف هنا. عمر عبد الرحمن جلي. يا سلام. زاوية. يحيى حسن جلي. معاذ عبد الرحمن جلي. الرحمن حسين القحطاني. عبد العزيز حسن غزواني. احمد حسين القحطاني. ترك التوم. الله يعطيكم العافيه يا شباب. طيب تقدموا شوي، تقدموا. ايوه طبعا قسمكم فريقين، تمام؟ حلو. طيب انتم كم؟ العدد ما يسمح. تعالوا هنا، تعال كذا، تعال وانت هنا. نزيد معكم واحد عشان صغار، صح؟ تمام. ها؟ ما انت صغار، انت كبير. طيب انا اطول منك. طيب اللعبة هذه أو بمعنى فيه كلمة ومعنى، تمام؟ كلمة ومعناها. إيش معنى الرفصة؟ الرفصة ما يعرف. خليك هنا شوي الله يحييك. وانت؟ الدرجة. ها؟ الدرجة. درجة. لا البلوك هذا. درجة عشان ايش؟ حسن سلوك ولا ايش؟ ولا إجابة ولا درجة؟ ها؟ معقم قصدك. ممتاز. هيا خليك قدام، قدم شوي، قدم درجة. طيب وانت هذه تعرفها. ايش معنى ديح؟ الله ورسوله أعلم. أحرجتني بس إنها خطأ برضه يعني، ولا الله ورسوله أعلم قدرنا يعني إنك تحزني. تبغى أهات؟ ليه ما تجاوب؟ طيب أغير لك السؤال. إيش معنى؟ برا آخر مرة. المح. إيش معنى المح؟ انظر. ها؟ تقدم درجة. إيش معنى يترس؟ أما أنك ما تعرفها. ها؟ يأكل. يترس برضه حلوة. تعال تقدم. يترس يملأ. ممتاز والله تمام. كيف حالك؟ تعرف إيش معنى يترس؟ يأكل. ما هي يأكل، يملأ. يأكل. بس احنا مشينا هذا الله يحييك. طيب يلا تعال شوف لي غششتك بسرعة، شفتها؟ يلا طيب نغيرها. إيش معنى صفيح؟ تعال إيش معنى صفيح؟ حد يبغى يغششه؟ إيه؟ صفيح يا أخي، حد ما يعرف صفيح يا جماعة؟ حد ما يعرف صفيح؟ الله العظيم. صفيح أخي، صفيح يا أخي، صفيح ما تعرف شو صفيح؟ فكر لين أجيك بس الرجال. صفيح ما حد يعرفه صفيح. لا إله إلا الله. أنت إيش معنى حندر؟ إيش معنى حندر؟ لا أحد يطالع في شيء، أرجوكم تسكتون. إيش معنى حندر؟ بالله لا أحد يطالع فينا. ها يلا ما عرفتها؟ صعب السؤال صعب. حندر لا أحد يطالع فينا يا جماعة. أنت إيش معنى قفده؟ نقرأ. من اللي علمك؟ علمت عمري. لا اللي قبل شوي صح؟ المسرح. لا طيب هذا هذه الشيء تنعط صح؟ ايش معناها؟ ايش معناها؟ ها؟ يعني برد صح؟ ما هو اللي ابغى اسالك به، ابغى اغيرها الله يحفظك. طيب ايش معنى
بنخش بنخش، شوفوا التمويه، بنخش. يقول تمخش، بنخش. بسرعة، شفت كيف؟ ها يا جماعة، يقول ينط. يا جماعة أنت السؤال يندس، صح؟ طيب يا شيخ الله يرحم والديك. طيب الحين يا شباب اللي يغلط يطلع، اللي يغلط يطلع، خلاص؟ طيب ما انت من هديره، شوفوني اغشش يا جماعه. لا ما نغششنا، تحس واحده انها حلوه يعني؟ لا تحس انها يعني قريبه من ايش معنى يطيح؟ يعني بيطيح. ايش معناه يطيح؟ يقع، يقول يقفز يا جماعه. طيب اسمع القراعيط. قراعيط عشان جايزة. تعال، اللي سألتك وش هي هذه؟ ايش معناها أي حزة؟ ما سألتني. هاي أي حزة ايش هي؟ لا، من اللي علم يرفع ايده عادي، اللي علمنا يرفع ايده. صدق، أي وقت، بس لا تغششه. هذه شيء دوشك. تعرف الدوشك؟ دوشك تعرفه؟ تعرفه؟ والله قراها، ما قريتها بذمتك. دوشك. ايوه، ها شوف، هذه دوشك صح؟ هذه دوشك. وين هي؟ طيب خلاص، دوشك صح؟ يعني ايش؟ خلاص ها خلها. ايش معنى؟ طيب شلخ. شلخ يا رجال ما عنده. شلاخ. ايش معنى شلخ؟ ما عنده سالفه يا رجال، كبيره قويه. شلخ ما عنده سالفه، ما عنده سالفه يا جماعه. شلاخ اسكتوا يا جماعه. شلاخ ايش معناها؟ طيب ما عنده شيء. تمام. طيب 1 2 روح سلم عليه وخذه معك. تمام، خذ الرجال هذا معك واسأل الرجال اللي هناك في لكم جائزة ولا لا. اللي هناك ايوه. شلاخ كيف حالك؟ الله يسعدك. اي حزة ايش معناها؟ الحزة اي وقت. اي وقت، ها قد سألنا وجاوبوا خلاص. طيب يلا، ايش معنى فهر؟ فهر. فهر صميد. صميد؟ لا ها؟ صميد. غلطة، نطلع برا، كان خليتها على أوله. روح. درجة. ها؟ إيش معنى اهبط؟ طيب فلنذهب إلى هناك. إيش معنى؟ تأكد منها. اهبط. لاحظة يا جماعة، ممتاز خلاص. ها إيش معنى إيش؟ فلنذهب قليلا. إيش معنى اهبط؟ برضه اطلع برا، معناها اذهب. والله روح. يلا تعال. ابدا. طيب ابشر، نبدا بذا زين. يلا تعالوا نبدا بذا زين. تعالوا، لا عادي، نبدا بذا زين. خلوكم ما فيها كبير في مجلس انت. طيب ايش معنى ريع؟ ايوه، لا تضيع. ايش معنى ريع؟ ارقبني. لا ارقبني. ممتاز، ارقبني خلك. ايش معنى لكمه؟ ما هو لكمه؟ لاحظه يا جماعه، يا اخي انت خليناك تشارك صح؟ دوبك الحين تقول الارض. ايش معنى هوز؟ ايش هو؟ يرقص. ارقص لين توصل الكرسي ذاك. يلا الله يحفظك، ارقص. يلا. أنت تحب اللف والدوران، تمشي سيدة صح؟ طيب السؤال اللي بسألك يا أخي، إيش معنى كيري ميري؟ صعبة دي. كيري ميري. أنت تبغى من هنا ولا من هنا؟ الله يحفظك. كيري ميري. اسمع، كيري ميري لف ودوران، قد قلتها لك. ممتاز. تعال اصبر، بعطيه جائزة. لكن يا جماعة أبغى أسأله سؤال. إيش معنى يطرش؟ يرجع. ممتاز.
والله ما تاخذ جائزة. ليش يرجع يطرش؟ يعني يرسل الله يحفظ. يرسل إلا أن يشاء الله. شفت كيف صفيت؟ أيها الحضور المبارك، نترككم مع هذه الفقرة الرياضية مع الكابتن محمد شيمي والكابتن محمد المدرب الجودو، 2 دان 1 دان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بخير جميعا يا اخوان. هذه العاب قتاليه رياضيه مفيده لجميع الشباب. نعطيكم عرض بسيط الان بين الكاراتيه والجودو، والوقت قصير جدا ولا كنا سنطول ان شاء الله ونعطيكم عرض افضل من هذا، لكن سنعطيكم العرض هذا مبدئيا ونعيدكم ان شاء الله بعرض افضل من هذا. الكابتن محمد الشيمي 3 دان كاراتيه، والكابتن محمد المغولي 2 دان جودو. نعطيكم عرض بسيط الآن واستمتعوا بهذا العرض مع قول ما شاء الله للأخوان بارك الله فيكم. طبعا أنا مدرب منتخب المنطقة الجنوبية 15 سنة، وليد الياسين. كنت مدرب نادي الوديعة ونادي ضمك ونادي الزيتون و7 أندية في أبها. بسم الله. ما شاء الله. هذا كان عرض الكاراتيه بارك الله فيكم. والآن عرض الجودو. الجودو عبارة عن مصارعة حرة، تخلص من الضربات اللي سيضربها الكابتن محمد الشيمي. مايك. هذا الخصم امامي اخذ وليد. مايك من قال اللي قال لو الان نعطيكم الان عرض بسيط لكافة الكاراتيه.
فرصة طيبة يا إخوان، هذا عرض مبسط، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله، يعطيكم العافية. السلام عليكم. اللي يبغى يجي. نبغى 3 شعراء عندهم حس وذائقة شعرية يتفضلون. ثلاثة شعراء كبار، 3 شعراء، واحد من هو؟ أنت واحد صح؟ 3 شعراء، فيه 1 2. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام ورحمة الله. السلام. تدور شيء؟ لا. طيب أنت شاعر؟ تكلم. إيه. طيب 1 ما نرده، نبغى 2 أكبر منه. 3 شعراء، فيه صغير، هذا ما هو صغير، كبير. طيب تعال أنت شاعر؟ أنت شاعر يا أخي؟ ما أنت شاعر باللي حولك. طيب 1 2، في ثالث؟ أنت تعال ما شاء الله تبارك الله. هؤلاء شعراء 2030 بإذن الله. إيش اسمك؟ يحيى حسن جلي. طيب بشويش هد. إيش اسمك؟ هاشم. بس؟ أبوك؟ سالم. هاشم بن سالم، أشهد أنك طاعم. إيش اسمك؟ محمد. ابن؟ محمد بن عوضة. طيب أنتم شعراء، وإن شاء الله بإذن الله تحصلون على 1,000,000 معي يا هاشم، معي إن شاء الله أن تحصل على 1,000,000 ريال في عام 2030. بيكون إن شاء الله عندنا في المنطقة الجنوبية مهرجان، ويكون عليه سحب على شعراء. خلاص؟ طيب أنا بعطي 3 هؤلاء أبيات أو بيت واحد من الشعر، ونشوف من هو الشخص الذي يدخل جو ويعيش معنا الشعر. أنا بعطيكم بيت واحد شعر وأشوف من اللي يقدر يكمل. سهلة؟ يكمل بيت ثاني بس. سهلة صح؟ تبغى قصيدة أنت؟ طيب سهلة صح؟ يلقي من عنده. لا، نحب نعطيكم بيت شعر. تبغون بيت سهل ولا بيت صعب؟ أنت تبغى إيش؟ سهل. وأنت؟ سهل. اللي يجي. طيب البيت يقول: تغطل مطلس المتغطل مطلسون تغطل مطلسا. أعيده. يقول أعيده. كمل عليه. ايش يقول؟ كمل حاول انك تعيش الجو وتشرح البيت اللي قلته انا. اشرح انت مغلطين. ايوه ارفع صوتك. ما
ايش يقول؟ كمل عليه أي بيت تتخيله ممكن يجي صح عشان تحصل أنت على الجائزة، والثنين يروحون. من راسي. من راسك أجل، من فين؟ أكمل. الشعر باقي والمشاعر حية، يا قبلته في الصفحة المطوية، ونعودت ماني مقبل يمك لأني مقبل قبلة شرعية، واللي يقبل عكس ما شرع له يقصر على الحسنة وياخذ شيء. بيض الله وجهك. شفت التكملة؟ كمل خلاص. أبغاك يا أبو سالم تكمل البيت اللي عطيتك. بسم الله. يا جماعة كيف ما بكم حمية، كيف صيح الضحى ما تسمعونه، من اللي عاوني على ربع هنية، وما غادر بالمراجل يمنعونه. اي والله يمنعونه، المراجل ما تهيأ هالسوية، كود من عضى النوافذ في سنونه، المراجل ما تهيأ هالسوية، كود من عضى النوافذ في سنونه. في سنونه. بيض الله وجهك. ننتقل الشاعر بلطيح بن شليويح. سهل البيت اللي أعطيتك، كمل عليه. أمشيت باللحد وأطباق الثرى فوقي، فارقت لأهلي وجيراني ومنطوقي، والأمر لله وذاك القبر صندوقي، محفوظ جسمي ويوم الحشر يلقاني، الروح تاتيني يا قبري تزاورني، تنظر جروحي وذاك الدود ياكلني، معلوم رجال الفقير الروح تخبرني، تقول جسمي وليس الكل شايفاني، 3 أيام قرابك يعزونك، وعهد معدود والأطفال ينسونك، عهد جليل ولا بالقلب يطرونك، هذا سلام الوداع لين يلقاني، يا ليتني ما جمعت الضحك في داري، ولا كتبت معاه للظلم مسطاري، يوم التحي والتبس في ثوب الكفاني. سلامتكم جميعا. تسلم وحياك الله علمك. وقصيدة رقم 1 في التصويت، رقم 2، رقم 3. لك صوت واحد فقط. أعطه أحد هؤلاء ال3 اللي يرى أن رقم 1 أفضل يرفع يده، اللي هو هذا اللي يرى أن رقم 1 يرفع يده. 1 2 3 4 5 يقول زيدوا 6 7 8 9 10 11 12 الله 13 ونص خلاص 14. اللي يرى ان رقم 2 افضل يرفع ايده من ما شاء الله تبارك الله. ما يحق لك ترفع مرتين. واو. طيب اللي يرى بنرجع لك يا ابو سالم، بنرجع لك بنروح للشاعر. اقول بنرجع لك بنروح شوي ونرجع نشوف التصويت نفداك. طيب زين اللي يرى الرقم 3 الافضل يرفع ايده. الله لا يوفق اللي يرفع. طيب طيب هلا والله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 سهله والله. 17 18 19 20 21 22 23 24 هلا وغلا. 25 26 رافع انت ولا خالد؟ 27 28 خلاص. اللي في الاخير ترفع انت 29 خلاص. اللي يرى ان هاشم. طيب نرجع الان 29. من هو اللي زياده في احد؟ من هو؟
اللي ذوك اللي يقول كذا ايوه حسبته، هو كان رقم 13. طيب اللي يرى رقم 2 يرفع ايده اللي قبل شويه. واحد، لا والله السلام ورحمه الله، هلا وغلا، الله يطول عمركم وجزاكم خير. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ايد واحده. 15 16 21 22 23 لا احد يرفع رجله. 26 27 28 29 30 30 34 35 37 38 39. حاول ترفع اليمين. 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 59 اوه 60. تحية قوية لهذا الولد. إن شاء الله أنه ينشأ شاعر للإسلام. شفت كيف صفقوا لك؟ انبسطت بالله. ما شاء الله. يقول ايوه صفقوا له مرة ثانية ترى ما تسوي فيهم شيء. ممتازين. لا تزعل، صل على النبي، اذكر الله. قلت اذكر الله قال لا. طيب تصفقوا له ولا ما يحتاج؟ صفقوا والله يستاهل ما شاء الله تبارك الله. والله لك جمهور. رقم 3 الله عليك، صفقوا له تصفيقه. صفق نفسك. طيب يحصلون الثلاثة على جوائز ولا هذا بس؟ طيب موجودة. تفضلوا تحصلون على جوائز. تفضلوا. تستاهل. قولوا ما شاء الله. يا ربي ختم منها بخير. لا إله إلا الله. قال الله لا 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 يا رب. لا تسلي يا قلبي فلا بد من الموت. لا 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 بد من الموت. سلي يا قلبي فلا بد من الموت. عظيرة مرحبا. السلام عليكم. عبد الألف الله يسلمك. ارتاح. كيف حالك؟ لا صرتنا بداك. مدير قديم. سد عنا. سد كلكم حال واحد. الله حيهم. الله يسلمك. الله يا أخي، الله يا أخي. دنيا الله يكفانا شرها يا رجال. يقولون الفلوس تغير النفوس. جار لنا يا أخي الله الخيرة. ما عاد يرد السلام علينا. حتى الصلاة يا أخواني ما يصلي المسيد مع المسلمين. لمه عرصي ليش؟ استغفر الله. الله يهديه. الله يهديه. الله الخيرة. الله يصلحه. الله يصلحنا ويصلحه. أدعي له. الله الخير. نادي وش أخباركم يا أخي؟ الحمد لله. ايش دير جدر ملون الله يحفظك. حلو. اوه الخيرة. ارقى هذي. طبزة بالله قوم وسلم عليه. قوم وسلم عليه. للزامر هذا. هيا قوم خل عنا. السلام عليكم. ننصح عليه الله. يسلم. سلام ورحمة الله. ايش بكم يوم تثقلون السلام علي؟ يا اخي لم يسلم. وش بك ترد لم يسلم؟ يطول عمرك. الله يطول عمرك. السلام عليكم. هذا سعيد. كيف حالك؟ سعيد.
خوي الله يطول عمرك، الله يطول عمرك. هو خوي. قل هو انا. ايه خوي. ايش قومك لا تسلم يا سعيد؟ ايش بك لا تصلي معنا في المسجد؟ ربي انت ربي. لا ربي فوق سبحانه. اصلي ما دريت عني انت. لا اله الا الله يا اخواني. انت يا سعيد تدور لها من زمان. ناس حسادة كسادة فسادة. صلى على النبي. عوذ بالله منك ومن عينك. بسم الله عليك، بسم الله عليك. تسمع سم. اقول اذكر الله. لكن لا يا اخي ما هي كذب. ايش تحسدني له؟ انت طماع. من رزق رب العالمين. اقول رزق من الله سبحانه. ربي لي رزق ان الرازق في السماء والحاسد على اعتاب الارض معيني. اسمع اسمع اسمع. افلح. اسمع الكلام اللي فيه الكلام. ايش بك انت ثقل السلام يا اسمع الكلام، اسمع الكلام، اسمع الكلام. ايش اسمع؟ انا اشوف جاري من غير طباعه يحب التجاره ما عنده قناعه ولا عاد صلى صلاة الجماعة عسى الله يجيب العواقب سليمة. النصيحة يا جاري من صفا النية. اسمع. النصيحة يا جاري من صفا النية. لا تمسك في الدنيا وترغبها كلها وفان يا سبحان وليه. كلها فان يا سبحان وليه. لا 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 لها فان يا سبحان وليه. أصل اسمع أنت يا اسمع يا الحساد اسمع. أحب المظاهر وأحب التجارة وعندي مزارع وعندي عمارة. أحب المزارع وأحب التجارة وعندي مزارع وعندي عمارة وكل من أولادي عنده سيارة عسى الله يجيب العواقب سليمة. أتمتع بمالي وش لكم فيه؟ أتمتع بمالي وش لكم فيه؟ وانت يا جاري احذر لا تنشبها لا تصافح يمين ما تقاويها. لا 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 تصافح يمين ما تقاويها. خذها يا خذها. أنا اللي أخذها. خلوها وخروا من يستاهل. حساد. ترى جمعك المال ما هو سعادة لكن السعادة طماع في زود العباد. عدا طماع ذا ما الله ينور اللي يذكركنا بالاخر. الله يرزقه. الله ترى جمعك المال ما هو سعادة لكن السعادة في زود العبادة. تزهد ومارس حياة الزهادة عسى الله يجيب العواقب سليمة. العقيدة على الإيمان مبنية. العقيدة على الإيمان مبنية. نعبد الله وللدنيا تجاربها والمواجب ناخذها ونعطيها والمواجب ناخذها ونعطيها. ايوه عاش عليك وياه. خذها. طماع بيض وجهك. الله أكبر. الله يوفقه. الله يقلع الكذاب والكبر إلى آخره. أصلا اسمعوا يا شربة الفلس اسمع. ترى المال عندي شرابي وزادي. مفقعك فلوس. عنك ايش انتوا تدورون؟ نبغى نشوف معك فلوس. ترى المال عندي شرابي وزادي وباهي بين الحضر والبوادي. ترى المال عندي شرابي وزادي وباهي بين الحضر والبوادي. تعاند ها تعاند وعاند ولا أحد يقاوي عنادي عسى الله يجيب العواقب سليمة. أنت مسكين في عينك حوالي
أنت مسكين في عينك حواليه ما تشوف الظروف اللي نعيشها بها المظاهر كثير الناس تهواها لا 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 المظاهر كثير الناس تهواها. ايوه بيض الله وجهك. والله انت وياه. الله يسعدك. الله يسعدك. ابل عمن وخروا اسمع الشاد اسمع الله بالهون بالبشت. تذكر نهار اللقاء والحسابي استغفر الله مع ربنا وش يكون الجوابي. لا اله الا الله. وتب قبل ياتك صوت العذاب عسى الله يجيب العواقب سليمه. خاف الله. انت مغرور وهدفك تجاريه. انت مغرور وهدفك تجاريه. لقمتك لا تكملها تغص بعد ثم نعجز عن العله نداوي. لا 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 ثم نعجز عن العله نداوي. خذها. أصه يا سعيد أصه. اسمع أنت وياه اسمع. إنكم مثل لا ما في خير هذا ما عليك منه قليل دين نعرفه سيصلي. يذكرك بالله يذكرك بالله فلوس. لو كان البشر كلهم مثل جاري يجامل وعنده تخلف حضاري. أنا كل متخلف سيان. أيوه وقف هنا شوي. لو كان البشر كلهم مثل جاري مجامل وعنده تخلف حضاري. الخير تخلف يكون ما بقى واحد بجيبه مصاري عسى الله يجيب العواقب سليمة. أنت ما عندك إلا بيت ورضية. مشكورة. أنت ما عندك إلا بيت ورضية والمشاريع ما تعرف. فكني يا ولد الله. أنت ما عندك إلا بيت ورضية والمشاريع ما تعرف مكاسبها. عيشة الفقر يا مكثر بلاوي. لا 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 عيشة الفقر يا مكثر بلاوي. اصبر يا الفقير طول عمرك تقعد فقير. ايه شوف الوجه كان اسمع شويه عصا. اسمع خلوها الله يخليك. ايه يا بسم الله عليه كسخه. شوف كل شيء ذهب ولم يعد. سبحان الله بسم الله عليه. الله يصلحه. والله انكم مخلقين التفلح يا هذا مصور. اخرني يا كم تاجر قصر الموت حبله ولا فاته الموت انا في وجه الله ينور ولا فاته المال كثره وقل له لا حول الله. ولو ما تقارون قبل عسى الله يجيب العواقب سليمة. اسمع بكرة الوقت ماموره ومنهيه. دنيا لو هاب حتى لو تغرب يشرب الموت ضامها وراويها. لا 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 يشرب الموت ضامها وراويها. صل على النبي. ألف صلاة وسلام على النبي. تنقدت من خويه أنت وياه. ما تنقدت أدعي الرب إياه إلا تنقدت منه. لما وأنا والرجال هذا بنصلح بينكم. نعم والحاضرين إن شاء الله أنهم يشهدون. أنتم كلكم إن شاء الله أنكم تشهدون ويقبلون على شهادة الزور. كبيرهم وصغيرهم. كبيرهم. ها هاش معك. شوف البطن كأنه باراشوت. صلى على النبي. ما ظل ذا ما هو تاجر. أنا عندي الحل يا أهل القضية. أنا عندي الحل يا أهل القضية. الارزاق من عند رب البرية. على النبي. ولا واحد ينتقد من خاوية عسى الله يجيب العواقب سليمة. أنت يا تاجر حسبت مالية. أنت المختي أنت. واليمين البخيلة لا
لا تمد بها، والزكاة سالك بالله توديها، والزكاة سالك بالله توديها، والزكاة سالك بالله توديها، يا لا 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 يا لا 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 لا، والزكاة سالك بالله توديها، لا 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 لا، والزكاة سالك بالله توديها. صفقوا. أيها الأحبة، هذا ما كان لدينا مجموعة إيماض الفنية في هذه الليلة. إن كان هناك من صواب وتوفيق وسداد فهو من الله وحده، وإن كان هناك من خطأ أو تقصير أو زلل أو خلل فهو من أنفسنا والشيطان، والله ورسوله منهما بريئان. نعدكم بالجديد والمفيد في يوم 6/8 بعد صلاة العشاء مباشرة بإذن الله، فانتظرونا ننتظركم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار، يا خيمة دعوية تزهو بها أبهى وتشرق حولها الأنوار، يا أيها الشادي ترى برهة قم حي أبهى فالأفاضل زار.